اللهم صل على محمد وال محمد. تجهيزاتنا مستمرة من مطعم كباب سيد باسم. ال open buffet اليوم سويت لكم اياها غير شكل، غير شكل على البايسكل. تعالوا يا اخي نشوف شنو سوينا لكم. يلا ابويا، يلا بالكباتن. هلا هلا والف هلا. يلا عين جماعة الفيس، الشيفين الاعزاء المتابعين، الف هلا ومرحبا. تحياتي لكم من مطعم كباب سيد باسم. جاي اسوي لكم بث حي وبث مباشر، حتى مو تقول مو تحكي تقول نفس تعيد. لا عمي، تجهيزاتنا مستمرة، بس تجهيزاتي يعني شو اسوي لك؟ قبل انزل لك سيارة مرسيدس ونوب انزل لك G-Class، هو يعني شغلنا احنا كباب وتكه ومعلال وقوز وتشاريب، يعني شو اسوي لك؟ انا خادم وممنون، هو هذا شغلي، هاي مشكلتي، انا هذا شغلي. يلا عيوني، ملك المناسب، احكي سيد علي. صباح الخير، سلم على المتابعين، عين سلم على المتابعين. يلا عيني، صباح الخير والعافية. يلا عيني، شوفوا لي الصدرية شلون دمرت السيد علي خطيه من الصبح اللي هسه. يلا عيني حسبوها علينا، مو تقول لي يا الصدرية متدمره. يلا ابويا، الف هلا مرحبا. اليوم من اليوم يمه؟ اليوم يوسف، اليوم منور عمي. بعد غياب دام اكثر من اسبوعين بسبب اصابته بالدرج، نزوله من الدرج العوائل، ووقع يوسف وصاب عندنا مصابه، ونوب سوينا له علاج، بس ما هو اخذ دينا مثل شو يسمونه هذا اللاعب شو اسمه؟ ايمن حسين؟ ايمن حسين وديناه هيك وسوينا له تصوير وهوسه، لا خطيه سوينا له حفلة على قدنا. خوش، وديناه للدكتور وطبه وجع، وهي الحمد لله وشكر مشيت الحال، هسه مشى الحال ان شاء الله. هلا بيوسف، هلا بيوسف، هلا بيوسف. شوف لي عيني، بث حي وبث مباشر، كباب خوش كباب وجناح خاص للعوايد. هاي اول ما اشتغل سيد باسم اشتغلت بالكاظميه بال 87 88 89، بس شنو هاي السنين كنت اقطع بيهن لحد ما وصلت ال 90 فتحت المطعم. خوش، فكنت شو اصيح باب المطعم؟ بس كباب خوش كباب، جناح خاص للعوائل. اول شغله اشتغلتها بحياتي هي شنو؟ بس اصيح باب المطعم سوق السربادي، كباب خوش كباب، جناح خاص للعوائل. تفضل عيني، تفضل يا. يلا يا شباب، مستمرين وياكم التجهيز. الكباب يا كباب، تعال هناك مكان ما تروح يا حبيبي، تعال هنا يا يوسف. وين رحت؟ على باب الشرجي. يلا يا العلاوي، يعني كله. يلا يا قلبي، الكباب اللحم والكباب الدجاج، ومن مطعم كباب سيد باسم. 10 كيلو والف هلا ومرحبا. صافن لبستك شيف، جمعه مباركة. شنو كباب ابيض ابوي؟ غير هذا كباب دجاج، هذا كباب دجاج، كباب دجاج يا ابوي يا حبيبي. اللحم، اللحم هذا غنم، اللحم هو اللحم، لحم غنم، هو ليش يسمونه غنم عراقي؟ الكثير من الاخوان يخابرون يا السيد اليوم الكباب ما مستوي، يا ابو مو ما مستوي، بس هذا كود اللحم غنم، مو مال عجل حتى يصير اسود، حتى يصير شوي بني. لا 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 لا، غنم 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 غنم. شوف عين الجمال، شوف الاناقة، شوف الترتيب. هذا مطعم كباب سيد باسم، هذا ملك المناسب. لما تقول ملك المناسب، ملك المناسب. يلا عيوني، هنا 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 هنا. ارفعي لي هاي الكاميرا، هي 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 وي وي. شوف الترتيب بويه، شوف الشغل عيني، شوف المناسب. صلوات على محمد وآل محمد. الف هلا ومرحبا. يلا عيني، تعال يوسف، شوف الولد عيني. اي تعال محمد، تعال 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 تعال. صباح الخير. شلون كذي نايم شنو؟ يسمع علمت، بيسمع علمت. الله عليك، عافية. بطل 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 ابو جاسم، بطل بطل ابو جاسم، بطل. وين الكباب؟ خوش كباب. وين الكباب؟ خوش كباب ابوي هنا. بس غنم، بس غنم، بس غنم، بس غنم، بس غنم. ما عندي غير الغنم ابوي. شوف عيني يتفرث، يتفرث بويه، يتفرث الغنم، يتفرث الغنم بويه. يعني شنو ما مخبط وياه شيء، بس غنم براسه، بس غنم براسه. شوف عيني، قمر قمر السده، ماكو توقف في سبيل رضاء الله سبحانه وتعالى ورضاء الزبون وبركة محمد وآل محمد. طيارة، ما تقول لي شنو، ما تقول لي شنو، شو وقت رجعت من كربلاء، شو وقت رميت، شو وقت ذبحت، والله خبلتنا. ادري بكم جاي تحجون عليه هيك، بس ما يخالف. بركة محمد وآل محمد. عم نريد نعيش، عم نريد ناكل لنا خبزه، نريد ناكل لنا خبزه. هاي العوائل العايشه على المطعم اكثر من 80 عائلة. توكل بالله ابو جاسم، ابو جاسم دلال عندك بعدك نايم حبيبي. لان خلصت الصينية وترك شماغ. شباب، هلا بعباس، هلا بعباس يا زين الرجالي، هلا بعبوسي. هلا بعبوسي قائد اسطول السواق عيني عباس. يلا عيني هلا هلا والف هلا. شوف لي عيني شلون كباب وبويش على الريحة. يمه هاي من الصباحيات، من الصباحيات. وهاي هذا الكباب الزين والطماطه شوي. صدق جمعه مباركة. يلا يا شباب يلعب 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 بويا يلعب. صلوات علامة. هسه يقولون وش قد مزعج هذا السيد من الصباحيات بس يصيح. شبيك ما تقول لي شبيك؟ هاي نوب هذول قاعدين انت جاي تسوي هن تمن ومارق، ما تقول لي جاي تسوي علم الذرة، انت تشتغل شغلي يا حبيبي وابقى بس سولف وابقى بس سوي سوالف منا ومنا، ما تلحق يا حبيبي ما تلحق. لحق لي بالسيد وانا بخدمته. شو وقت ما تلحق بالسيد شغل السيد. خوش عيني خادم وممنون من مطعم كباب سيد باسم. والف هلا ومرحبا. ولحد الان كباب دجاج ما منطيني اياه. ميماتي هلا بميماتي، هلا بالبطه. تعال عمي تعال هنا على الطماطم، جاي تكبس انت جاي تقلب، انتبه لي على هاي. شوف بصل شوي عيوني، يلا عيوني. شوف لي الترتيب عيني، شوف لي الاناقة. هلا بالشباب هلا بالشباب ودار الشباب وموت على الشباب. صوتك يا ولد، صوتك حبيبي، صوتك قلبي، صوتك عيوني. هاي كلها نقرشه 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 نقرشه. شوي ترتيبات للصينيه، شوي ترتيبات للصينيه. الزم الزم ترتيبات للصينيه. وين عين وين السماق؟ السماق وين السماق؟ هلا بالشباب. لعبها ميماتي، لعبها عمي، لعبها لعبها ميماتي، العب. صلوات على محمد وآل محمد، صلوات على محمد. يلا عيني يلا حبيبي. هلا هلا والف هلا. حتى السماق مالتنا ما نجيبه من الشمال عمي، مو نجيب السماق ابو 2000. هو لما تقول انت لحم الخروف معروف معروف، لازم بكل شيء، بكل شغلك، بكل ترتيبك، بمصداقيتك ويا العالم، مصداقيتك مع الله، مصداقيتك مع نفسك، لازم تكون معروف. وهذا شغلنا. كلمة لحم الخروف معروف مو كلمة عادية، مو اعتباطا، مو ترتبط على مود الاكل، لا عندي ما عندي الاكل، عندي على الشغل. لحم الخروف معروف يعني بادائك، بترتيبك، بشغلك. شوف لي يا عيني العنوان بغداد الكرخ الدولعي، نزله جسر خطيب، على جوجل على GPS، بس اكتب مطعم كباب سيد باسم وهنا الشغل. والف هلا ومرحبا.